السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كما وعدتكم toujours رانا معكم بجديد. قبل ما نبداوكم بجديد هو le Arc Plus، حاب يقول في ال clic-clac nouveau modèle الاصلي واللي الاصلي كما يقول لك الناس اللي راهي تخلط، حنا toujours عندنا الاصل في اثاث ثقة. وقبل ما نبداوكم في الصالون هذا راح نشكر كامل العائلة الكبيرة اللي toujours راهي تتبع فينا، toujours اللي راهي مابونيه معنا ب les j'aime ب les commentaires، كله كبيرة وكله صغيرة. من الان وصاعدا اثاث ثقة راح تجيب لكم غير جديد. حاب يقول الصالون راهو disponible ب les modèles بزاف. هذا الصالون اللي راح يكون منا على اسبوع، اليوم جبناه لكم حصري في محلات اثاث ثقة، منا على اسبوع راح يكون كامل les couleurs. حاب يقول تقدر ترفد التليفون تطلب la gamme يبعثوا لك les couleurs وتخير la couleur اللي حبيت يوصل لعندك للدار وخلص الدار. نبدا لكم ب le salon Arc هذا اللي هو 7 places. هذا الصالون Arc clic-clac سميناه في ال Plus. هذا هو كما يقول لك الاصل تاع ال Arc، حاب يقول هذا هو l'origine تاع ال Arc، مخدوم l'encadrement تاعو كامل بال bois rouge. La finition هي اللي تبيع روحها. اروح للمحل تشوف la finition، تشوف الثقافة وتشوف الثقة تاع محلات اثاث ثقة. Le salon Arc هذا اللي مخدوم كامل le pied تاعو، شوف la finition تاع ال pied، شوف الاصل كيفاش داير، حاجة ما شاء الله. Le Arc Plus clic-clac هذا اللي راهو disponible في محلات اثاث الثقة من على اسبوع كما قلت لكم راح يكون فيه plusieurs couleurs. ال Arc هذايا اللي مخدوم القاعدة تاعو بال D30، même ال tissu تاعو راهو في ال anti-tache premier. حب يقول حاجة اللي تبيع روحها، حاجة اللي يستفاد منها المتابع ولا ال client ولا العائلة الكبيرة تاعنا. القاعدة تاعها شوفوا خوتي D30، حاجة في الخشين. شوف كيف خدمنا هنايا كامل بالقفافل des boutons هنايا، شوف la finition des jetés cadeau من محلات اثاث ثقة كامل les couleurs. ها هو 3 places تاعو. حنا كي نقولوا 3 places هو بالنسبة ليا انا 4 places، يرفد largement واسع بزاف، مازالوا les places. حنا نقولوا 3 places parce que هذاك clic-clac يقدر يولي اللي تاع 2 places. حاب يقول يجيك ضيف تفتحو يرقد فيه عادي جدا. شوف la finition داخل خويا، شوف نورو لهم والباقي تشوفوه كامل مع خاوتنا اللي راهم وراء الشاشة في les vidéos ولا في les photos، toujours من محلات اثاث ثقة. نولي لي une place تاعو، une place تاعو هاوليك حاجة كيما يقول لك style pilote. شوف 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 ال siège تاعو pilote accoudoir ما شاء الله. شو la finition خويا، شو la finition، هاي la finition من هنايا باش تعرف في محلات اثاث ثقة تدي كل حاجة تبيع روحها، كل حاجة بثقة تامة. هذا الصالون toujours شو les pieds، شو la finition، حاجة l'origine toujours تبيع روحها، مخدوم كامل ب le bois hêtre le pied تاعو. هذا واش فيه garantie، يتقطع نعاودوه لكم من عندنا، يقطعوا لكم الجيران bien sûr من عند اثاث ثقة، même الاولاد الا قطعوه رانا هنايا نتحملوا المسؤولية كاملة والقاطعه. واش نقول لكم في الاخير، ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا. السعر تاعو اللي راهو 16 مليون 800، نذكركم 16 مليون و800 نوصلوه ل 58 ولاية. اتصل يوصل عندك وخلص دارك. ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم، سلام.